الله باش تيسر، تبدا دابا تا هي تنوض تصلي الفجار وتبدا تا تقصى هضرتها شوية والمعقول يخدم، والضارب شي مضاربة، شي واحد يعاير هاد المرة تخلي دار عشتو باش tracer الكروه، فهمتي؟ خاصها دابا tracer la zone. معلم، انت الياس وقت تتزوج؟ لا لا، نتزوج ندير 50 عام. بزاف، نمشي للدجال. تا الاخرى غيكون ماشي للجد 49. علاش، عندك شي مهمه؟ غتكون من هنا لتحت. دابا الحياة تقلبات، الحياة تقلبات، في اي لحظة تقدر تطرى شي حاجه. مني ندير 50 ونقلب ديك الساعة على وحده عندها 49 ولا 50 ونسكنوا حدا شي terrain في شي مدينه، terrain ثاني ماشي رقم واحد. مثلا ما نسكنوش حدا دونور، الا مشينا لكازا نسكنوا حدا ال terrain ديال مولاي رشيد. وعلاش تلقى على عباد الله؟ قلت لهم انا مجوج بالجنة وعندي بنت، حشومه. لا، جنة. لا. كنت جنة، كنت تزوجت بها وطلقت منها. انا مطلق وعندي بنت، البنت عندي يقول لي، البنت عندي يقول لي مع من مصاحبه. نعم. العامل ديال مونبولي، الدريه عندي صغيرة عندها 12 عام، تقول هاد انا البنت هادي شحال في عمرها؟ في عمرها 14 سنه، سميتها بالمغربيه مسميها ابنه الياس، بحال بونا عمر، بحال، فهمتي، بحال دوك السميات ديال موريتانيا. قايل لها ابنه الياس، هي كتقول لي ابي بابا. علاش كتشوف فوق؟ مالك؟ لا. بالفرنسي سميتها اليزابيث. اه، شنو قلتي؟ والله ما كنت هنا انا بالله. انا ماشي هنا غداوي. قول لي غدا الصباح programme شنو هو غدا الصباح؟ Programme غادي نلبس السباديله. اه، زيكس. اش الجويت؟ ماشي هادي، وحده اخرى original. الخشخاشه غدا تسمع خشخش والحلاوه والتقاشر جداد، والله طيب، تا باش كتعيش. هي اخويا باش غتفطر؟ الزيت البلديه. زيت البلدية واتاي. خبيز ديال الدار ديال الشعير. آه. اللي سمعك كتاكل هادشي يقول هذا قد الغولة. تقول اصاحبي كتفطر بدانون ديال 2 درهم، خاصك تولي تاكل شويه. انت ما عرفتيش انا ملي جيت عندك الجديدة ما كلتش كلشي، بقات شي واش حلوه. كتاكل؟ ما حنا كندويو على الماكلة صاحبي. دابا غدا تقول لي دوك الكودات ديالك، الله يهديك، حتى المشي ما كتعرفش تمشي مزيان، بقى لك داوي الدواء على الحلوه. الشاب العربي، خلينا نحترموك، حنا ولينا président. الشاب العربي، دابا نتخيلك انت دابا نتخيلك كتخرق، دابا نتخيلك كتفسد كي غتكون. وخلينا ما تخليناش نخليو نقولوا شي حاجة صاحبي غندموا عليها من بعد الصباح هذا. وانت انا تندوي لك على الماكله، على مسكوته اللي حطيتها لي. نتايا كتحط ستوريات في الواتساب تهبيل، باقي شي واحد كيحط ستوريات في الواتساب؟ انت عندك نموتي. كنشوفك كتحط ستوريات في الواتساب كتلعب مع المشاش مع 4 العشية التهبيل. خاصك دير عقلك. صافي. هذا هو معاك، راك خويا ادريس. دابا البارح راه سلم عليه، اليوم مول كيك. اش تجبد؟ كمل. راه كمل الفرحة هذيك ديال الاغنيه. غدا غتمشي الاستوديو، قلت لك راه دريس سلم عليه مول كيك البارح مع دار live شافتو 69. مزيان، الله ما يسخر. بغاش ليه والله، ما باغي ليه الخير بالرب. وسلم عليه وقال لي سلم عليه حتى بزاف، قال لي راه بغيناه معنا غدا، وراه غدا غيمشي الرباط باش يسيني مع كيك. اجي بعدا، انت بيكي تتفهموا ولا تفهمت شويه؟ بيكي، كتقصد جيرارد؟ لا لا لا، عمرنا ما دوينا. نتخيل دابا انت تدوي معاه، انت اللي تدوي معاه. لا، انا من ناحية دابا شي تصويره تبوكيصه، فهمتي، نحيد لي ديالو، فهمتي، مجنون عليه، انا مجنون عليه، ولكن زعما من ناحية كنهضروا ما كندوي مع حتى واحد. الشاب دابا انت بالله عليك ولا كذبتي، بغيتك اخويا كي تا الغيس تهز رجل توحل لك رجل، ملي كتصوني ليا كنجاوبك. تجاوبني بالنهار تكون ناعس. واش عمرك صونيتي ليا وجاوبتك بلا كذوب؟ ما تخافش تكسف، ما يكونش كسوف، ما تكسفش، ما تكذبش. لا كذبتي ورد لي 2000 درهم ديالي وما تغني لي ما نغني لك. عمرني جاوبتك؟ لا، ما تتجاوبش. راه بحالك بحال بيكي، بحال مورفين، بحال لا جات عتابو، كلكم عندي في صف واحد، كنشوف تحت البنفسجي. يلا سلم لي على صاحبتك، شنو سميتها؟ ذكرني سميتها. فاطمه. فاطمه. فين تعرفتوا؟ 2009 اول علاقه. من 2009 اخويا، يعلم الله هاد فاطمة تاهي كي دايرة بدي صابره من 2009. الله يخليك لا اخويا الشاب العربي ويخليك تاج راسك من الياس 2009. الملكي، الله يعزك. من 2009. الاغنية اللي نحطوها ان شاء الله في اليوتيوب ونحطوها في سبوتيفاي، الله يعزك يا الياس. من 2009، الهبل لا هبل ولا تلاقاو جوج هبل. من 2009 هما مصاحبين. يلا شو التكنولوجيا، مشى الابل، جا سوني، روينه طرات. الصابري واحد النهار في الحفل ديال الكاف العام اللي فات، انا recherché، هو مشى لبس جلابه وبلغه صفراء وبغى يدخل الحفل ديال الكاف. تقلبات طراو في الحياه، شحال من حاجه، وانت باقي مصاحب مع هاد الانسانه. واش فيكم زهايمر؟ ناسين بعضياتكم. هذاك هو الحب الحقيقي بالنسبة لي انا. هذاك هو، ما كاينش البديل. صعب العربي يصير قبل ساعه، صعب العربي يصير قبل ساعه، كاينش البديل، وهذه راه.